متخيل إنك ترفع فيديو والذكاء الاصطناعي يضيف عليه مؤثرات صوتية لوحده؟ ده بالظبط اللي بتعمله أداة 11 لابس. أداة بتفهم محتوى الفيديو وتحلل كل فريم وتولد عليه أصوات مناسبة زي صوت العربيات، الزحمة أو حتى صوت الشارع، وبتديك 4 عينات صوت مختلفة تختار منهم اللي يناسبك وتحمله فورا. والمميز الأصوات دي خالية من حقوق النشر، يعني تقدر تستخدمها في أي مشروع تجاري أو محتوى على السوشيال ميديا. والأجمد إنك ممكن تستخدمها مع فيديوهات معمولة برانوي جين 3 أو بيكا وتخلي الشغل يبان واقعي واحترافي. وفي كمان ميزة جامدة، تقدر تكتب وصف للصوت اللي انت عايزه وخلال ثواني يكون جاهز. الأداة دي ممكن تغير شكل فيديوهاتك تماما. تابعني علشان تعرف أدوات أكتر هتخليك تسبق كل اللي حواليك.